عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مبروك عواشركم، تعيدوا تعاودوا باش ما تمنيتو ان شاء الله بالصحه والهنا وطولة العمر. سمحوا لي شحال ما حطيت شي فيديو بحكم الظروف ما سمحتش ليا، وكنت عيانه شويه، كنت شويه مريضه، داكشي علاش ما قدرت ندير حتى فيديو. وشكرا بزاف للناس اللي كيسولوا فيا وكيقولوا لي علاش ما بقيتي كتحطي حتى فيديو، مالك ياك لاباس ياك كلشي مزيان. تنشكرهم بزاف، ما نوصفش لكم الشكر اللي تنشكركم على السؤال اللي كتسولوا فيا. بارك الله فيكم، الله يجازيكم بخير. كما كتعرفوا دابا العيد، واخا عيانه شويه قلت ما نخليش ولادي بلا هكا نصايب لهم شويه الكاطو على قد جهدي، واخا راني عيانه شويه. المهم غنفرحهم بهذا العيد حتى هما منهم من الناس، ما يبقاوش هكا بلا والو. كنتمنى من الله ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو. دابا غادي نصايب معكم واحد الحلوى اللي راه غنيه عن التعريف، حلوه الريش بوند، يا كلشي عارفها، اولا حلوه الكوكو كل واش كيقول ليها، كاين اللي كيسميها فاش تلاقينا. المهم راها معروفه غنيه عن التعريف، حلوه بسيطه وغزاله في نفس الوقت، كتعجب الصغار والكبار. اللي غادي نحتاجو ليها على بركه الله، غادي ندير غير نص المقادير. كما كتعرفوا عيانه شويه ما نقدرش نبقى واقفه بزاف، غادي ندير غير نص المقادير. والثومه اللي بغى يدير المقادير كامله يضوب لها. المهم انا غادي ندير غير النص، غادي ندير كاس ديال السنيده وكاس ديال الزيت وجوج بيضات ونص رابعه ديال الزبده. هذه هنايا 250 غرام، غادي ناخذ غير النص ديالها. واحد الفاني، واحد خماره وحده الناس ديال المغرب وحده، انا عندي هنايا 15 غرام غناخذ غير معلقه. واحد شويه د الملحه، جوج معالق ديال الحليب والشوكولاط غابره والطحين من طبيعه الحال ورشه ملحه. وللتزيين غادي نحتاج الكوك، كوفيتير وواحد شويه ما زهر. هاد المرحله ديال التزيين التالي وغادي نوريكم كيفاش. دابا على بركه الله غادي ندوزو لطريقه التحضير. بسم الله. غادي ندير كاس السنيده، الزبده راها دايبه، راني مخرجاها من الثلاجه من قبل، واخده درجه الحراره المطبخ. كما كتعرفوا دابا مع هاد الصهد راها دايبه. غادي ندير غير النص، كما قلت لكم نص رابعه. واللي بغى يدير المقادير كامله يدير رابعه كامله ويدير جوج كيسان السنيده. المهم يضوبل، اللي بغى يدير رابعه الزبده كامله يضوبل المقادير ديال الزيت والسكر والخميره راكم عارفين. غادي ندير واحد الرشه د الملحه، غادي ندير الزيت، الفاني، غادي نزيد هاد جوج معالق ديال الحليب. ودابا غادي نبدا نضيف في الطحين شويه بشويه. هاد الشوكولاط غبره البنات غادي نقسم العجين، غادي ندير النص بالشوكولاط والنص بيض. غادي ندير معلقه كيف ما قلت لكم الناس ديال المغرب يديروا
خماره حمراء. دابا غادي نخلط ونقسمها باش النص الاخر نضيف ليه هاد الشوكولاط غابه. دابا قسمت العجين على جوج. هذا غادي نحتفظ به هكا بيض، وهذا غادي نزيد ليه شويه الشوكولاط غبره. هكا كتجي بشكل زوينه، كتجي حبه بيضه وحبه بالشوكولاط، كيجي الشكل ديالها رائع. كما شفتوا انا شكلت الكويرات ديال العجين الابيض باش ما يجينيش الفيديو طويل، حاولت نختصر. والعجين ديال الشوكولاط حاولوا تغطيوه ببلاستيك غذائي باش ما ينشفش. دابا غادي ندخل الطاوه ديالي للفران. انا درت الفران ديال الغاز، تيجي حسن ديال الضوء تيعطل شويه، وعدي ديال الضوء وعدي ديال الغاز. فضلت انني نطيبها في ديال الغاز. غادي ندخل الطاوه طيب، ومن بعد غادي ندوز نشكل هذه ديال الشوكولاط. حاولت نختصر باش ما يجيش الفيديو طويل. من الحليوه بعد ما طابت لصقتها بالكونفيتير عادي هكا من القرعه، ما درت ليه حتى حاجه غير زديت به. دابا غنوريكم السر فاش تجينا الحلوى هكا رطبه وفتيه. كناخذوا الكونفيتير القياس اللي غادي يقدنا، وغادي نزيد عليه ما زهر 2 معالق كبار هكا حتى 3. غادي نحطهم فوق النار تيتبخوا ويطلق هذا الكونفيتير، تيولي شويه طارق. وديك الساعه من بعد ما تطبخ تيولي هكا سائل، وتجي فيه داك ما زهر، تيجي رائع. كتنسم به الحلوانيت. بسم الله. كناخذ الحلوى كنغطسها في الكونفيتير، خليها واحد شويه هكا. عاود معكم وحده. غادي نستمر على هذا الشكل تنسالي باش ما يجيكمش الفيديو طويل. من بعد ما ساليت الحلوى ديال الريشبون، دابا غادي نصايب معكم واحد الغريبه ديال القرفه اللي كتجي غزاله. اللي المقادير ديالها عندنا 2 كيسان ديال الزيت، 2 كيسان سنيده، 4 البيضات، 2 معالق كبار ديال القرفه، 2 معالق كبار ديال العسل، و2 خمارات. الناس ديال المغرب يديروا 2، انا هنايا وحده 15 غرام، راه هي 2 ديال المغرب. والطحين من طبيعه الحال، وسكر كلاصي، ما زهر، والكاوكاو. اللي بغى يدير غير نص الكميه يدير غير نص الكميه، ينقص يدير غير كاس، والبيض يدير غير 2 بيضات.
دابا غادي نخلط هادشي. دابا غادي ندير 2 معالق ديال العسل، 2 معالق كبار، غادي نضيف القرفه، غادي نبدا نزيد الدقيق شويه بشويه، غادي ندير واحد رشه الملح، هكا انوار حلها، واحد رشه الملح ضروري. دابا غادي نستمر تنجمع الخليط ونوريكم الشكل كيفاش غادي نديرها كويرات ونزينها في نفس الوقت. العجينه خاصها تكون مرخوفه، والا جاتكم كتلصق ما تقلقوش معاها، راه غير من العسل. دا كدهن ايدك بشويه الزيت هكا، كنديروا كويرات صغار، نتوما اللي كتحكموا في الشكل القياس اللي بغيتو. صافي كنديرها في الماء زهر والسكر كلاصي او سكر ثقيل، كندير وسط ديالها كاوكاوه او الفول السوداني. غادي نستمر على هذا الشكل، تنسالي الكميه اللي عندي. دابا خوتي غادي نصايب معكم واحد الحلوى ديال البسكوي، كتجي زوينه وسهله بزاف، ما فيهاش التماره، وحتى المكونات ديالها تنظن في متناول الجميع، يعني سهله وبسيطه. اللي فيها في المكونات على بركه الله، عندي هنايا واحد 2 ديال القيطه، هذه قيطه ماريه، تقدروا ديروا اللي بغيتو، والناس اللي في المغرب يقدروا يديروا داك هرانيس يجي زوين، ولا اي بسكوي كتبغيو. المهم هاد القدر اللي عندي هنا 2 من هذه طحنتهم على هذا الشكل هذا. وعندي الحليب محلى، انا دايره غير ماركه عاديه ديال الكونسوم، تقدروا ديروا ماركه نيسلي اللي يعجبكم. وعندي هنايا 3 الباكي ديال الشوكولاط كحل، وواحد ابيض، 2 معالق ديال الكوك، ومن طبيعه الحال كويرطات. قلت لكم ساهله ما فيها والو، وكتحمق الولاد ما كيخليوش فيها تبارك الله، كتعجبهم. وبالنسبه للمقادير تقدروا ما تديروش نفس الكميه، تقدروا ديروا غير وحده هكا الا كانت غتكفيكم، وحده كافياكم تقدروا ديروها. انا ولادي كتعجبهم بزاف، فوحده ما غاديش تقدني، فعليها درت 2. نتوما على حسب الرغبه ديالكم. دابا غادي ندوز لطريقه التحضير. غادي ناخذ هذا الكوك نزيدو على القيطه صافي، وغادي نخلطو بهذا الحليب المحلى، غادي نخلطها مزيان تتجمع. وهذا الشوكولات راه غير للتزيين ماشي دابا، هذه المرحله ديال القيطه والكوك غادي نخلط غير بالحليب تتجمع، وغادي تشوفوا معايا الطريقه. سمحوا لي البنات، نسيت راسي وبقيت خدامه بلا ما نوريكم. سمحوا لي. هانتوما من بعد ما كنخلطوا بداك الحليب كيجي على هذا الشكل هذا،
انا درت ليه هاد الطريقه هذه، درته بحال هكا قطبان، وغادي ندخلو المجمد على ما يتماسك شويه باش يجيني سهل في التقطاع، باش ملي نقطعو نتحكم فيه وعاد ديك الساعه ندوزو الشوكولاط. انا درت هاد الطريقه، نتوما تقدروا ديروه بحال هكا، ها ديروا هاد الشكل هذا يجيو شكل بونبونيت وديروهم في الكويغطات حتى هما كيجيو ساهلين وزوينين، نتوما ديروا اللي بغيتو. المهم انا درت هاد الطريقه هذه. دابا غادي نكمل كما كتشوفوا كندير ليه هكا. غنبقى نخدمو بحال هكا بهاد الطريقه هذه باش ما يتلصقش ليا في ايديا. هذه كتجي زوينه بهاد الطريقه هذه. كما كنبقى خدامه تنحصل على هذا الشكل هذا. دابا من بعد ما ساليت غادي ندخلهم المجمد شويه يتماسكوا. نتوما الا كان عندكم الوقت راه واخا ديروهم غير في الثلاجه الفوق عادي. دابا حنايا بدات الظلمه كطيح، يعني محاش يجي الفيديو واضح مزيان. المهم غادي ندخلهم تيتماسكوا ومن بعد ندوز ندوب الشوكولا باش نوريكم الشكل النهائي ديالو. هذا الفيديو غادي يجي طويل، كنت دايره 3 الاشكال. دابا هذا الشيء غادي نخليه حتى الغدا ان شاء الله ونكمل معكم الشكل النهائي ديالو. دابا غادي ندوز نوريكم دوك 2 كيلات اللي صايبت معكم في الاول، غادي نوريكم الشكل النهائي ديالهم. سمحوا لي اخوتي، كنت بغيت نكمل الشكل الثالث ونقدم فيديو واحد ولكن عييت ما قدرتش، والليل دابا ولات الظلمه قدرت الفيديو يجي ما واضحش. المهم حتى الغدا ان شاء الله وغادي نكملو وغادي نصايب معكم نيت واحد الكيكه. المهم هذا الشكل النهائي ديال هاد 2 كيلات راه كيجيو زوينين. كنتمنى من الله تجربوهم وتردوا عليا وينالوا الاعجاب ديالكم. اليوم الاربعاء ان شاء الله، غدا الخميس ليله عرفه. الناس اللي ناويين الصيام الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال وصيام مقبول باذن الله يا رب. وشكرا وبسلامه، الى فيديو قادم ان شاء الله.